إن الله وملائكته يصلون على النبي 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 يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين صلى الله عليه وسلم تسليما.